السلام عليكم ورحمة الله. اليوم المهم فقت اليوم مع 8 ديال الصباح اليوم يوم الأحد. بغيت غنوريكم هاد الكاميوات ديال الزبل كي دايرين. ما عرفت واش وريتكم في شي فيديو اخرى ولا لا. المهم نتوما كاين كاميو ماشي وكيبان الزبل. واش تيديروا دابا؟ حيت انا دابا ما قديتش دابا شويه ما كانش عندي لا طابليت مشارجيه. اش تيديروا ملي كيهز هذاك لو طونو كيهزو الفوق وكيحطو فوق هذاك الزبل عاد كيلوح. لا كيحطو فوق الزبل باش داك الزبل ينزلو. سكيفي هذاك لتحت ديال لو طونو تيولي موسخ. واش كيدير كيعاود يحطو في الارض. يعني ما تعجبوش ولا كنتو كدوزو حدا لي طونو كتشمو ريحه خايبه داكشي زعما. ما عرفت هاد الخدمه واش بحال هكا كيخدموا عمال النظافه في الجاره الاسبانيه ولا في الاوروب ولا في الكاميو براسو اللي غينقي لك مدينه نقيه راه هو موسخ. غادي تقولوا لي حيت خدام توسخ. لا، هذاك انا جو سوي سور بانه شحال من شهر هو ما مغسوش. ما تيغسلوش لي كاميون ديالهم. كي سميتو بغا ينقي المدينه خصو يكون هو براسو نقي. ينقيو لي كاميون ديالهم عاملين النظافه يكون الباس ديالو نقي. تيبانوا لي عمال النظافه موسخين. غادي تقولوا لي راه خدمتو، غنقول لكم لا، هادوك الملابس حتى هما راه شحال من نهار هما لابسينهم. هادشي كله في صالح لوبيات الفساد، في صالح هاد الناس ديال النظافه اللي كيربحوا الزباب د الفلوس، وحنا مخلين لينا هاد الدنيا موسخه. عندي واحد لا فيديو جوبونس غادي نلوحها ديال واحد عامل النظافه اللي كيغش في خدمته. كيضربوا شويه على التروطوار، هذوك الكوانات ديال التروطوار، ولكن لي تيران ما كيدخلوش ليهم، ما كيدخلوش لهاد لي تيران باش يحيدوا الزبال وداكشي. انا ما عرفتش المهم هاد الجبل اللي كيبان قدامكم واش المسؤوليه ديال الشركه ديال سيتا ولا المسؤوليه ديال هاد مول لو شونتي هذا اللي قبالتنا. كانت المسؤوليه ديال سيتا، خصها تحيد هادشي، خصها تحيدو زعما، خصها تحيد هادشي هذا. راه هادشي راه دابا راه كيأثر على المنظر العام ديال الحي. حنا كنا كنتمناو ان هاد لو تيغان ما نلقاو فيه ميدار. انا ما يجي شي واحد يشريه يديروها بيبينيير، يديرو جو سي با، يديرو فيه الزيتون خال، ولا يديروها شي جريده يغمقوا عليها نشوفوا شويه الخضوره اون اتوندون يجي شي شاري. دابا جوبونس با نلقى يكون شي واحد يجي يشري في هاد القنت هذا، حيت العقار طلع بزاف. المهم هاد القنت هذا راه سيدي تري شير، غادي بزاف. غادي بزاف، وانا ما ننصح حتى شي واحد يجي يشري هنايا. هاد كارتي تدارت ولا كارتي باشكو، ما ننصح حتى شي واحد يجي يشري هنايا. حنايا الكثافه السكانيه كثيره، الزناقي ضيقين في ايامات الخدمه، سورتو في العشيه كيكون الكلاكسون، كيكون الصداع، ما كاينش مرافق اجتماعيه، ما كاينش لي جاردان، ما كاينش الملاعب، ما كاينش. هنا تيفكروا غير في البني، تيفكروا بني. خص شي دابا واحد القضيه غادي نهضر عليها غادي يكون بيزار. حنا دابا المسافه بين الفرد والفرد قليله، وهذيك المسافه بين الفرد والفرد قليله كتخلق مشاكل نفسيه. لان الانسان تيبغي عنده اون في بريفي، كيبغي الخصوصيه ديالو. ملي كيشوف راسو عايش في موبل فيه 40 جو سي با، فيه 40 ديال البشر ولا شي حاجه، والمسافه بيناتهم قريبه، وكتكون بحال دابا كتهضر مع عمك
تيسمعك الجار، كتكون تو في نامبورط كوا، كيسمعك الجار وشي حاضيشي هذا اش دار هذا ما اش دارش، وكتخرج تيشوفوك قيامات ديال البشر. ماشي كتمرض شويه بسيشيكمون. باغ كونطخ ملي كتجي تشوف هاد الناس اللي ساكنين هنا في الفيلات، كتلقى عدد بحال دابا النسمه في الكيلومتر مربع كتلقاها قليله، كتلقى عدد السكان في الكيلومتر مربع قليله، وكيفيق في الصباح تيشوف الخضوره قدامه، الهواء نقي. المهم انا ملي كنمشي شي حي ديال الفيلات زعما بنادم يقد يكون فيه شي مرض نفسي يتشافى، الخضوره كنتمنى حتى لي كارتي ديال الفيلا يكونوا فيهم جو سي با، واخا كاينين دوك، واخا كاينين فيلا حدا فيلا، كنتمنى حتى هما يكونوا فيهم الجرادي ويكونوا فيهم. حنا عندنا الجرادي ولكن الجرادي صغار، حنا خصنا في هاد مدينه الدار البيضاء خصنا شي جرادي كبار، شي بحال دابا شي جرده بحال دابا كنا كنتمناو انها تكون شي جرده تقسم المدينه على جوج، تقسم المدينه على جوج، شي جرده بحال دابا يكون فيها البط، يكون فيها بحال الشكل ديال الافران، هادشي كانوا هاد الجرادي هادو الملاعب ود المسارح و المرافق الاجتماعيه، باغا تشوف هاد الانحراف اللي كاين هنا في كازا، وهاد القتيله، وهاد بنادم منيرفي وشي باغي يضرب شي وشي. انا النصيحه ديال الناس اللي ساكنين في كازا، غنقول لكم واحد القضيه، نتوما عايشين في كازا شحال من عام ما درتوش الفلوس في كازا، وفكروا لكم في شي مدينه اخرى، والله فكروا لكم في شي مدينه اخرى. تقدر بحال دابا نتايا هنا في كازا ما تقدرش دير شحال من حاجه، حيت لي ماغازان غاليين، حيت شحال من حاجه غاليه. تقدر تمشي لشي مدينه اخرى بحال دابا تمشي جو في دير دو نامبورط كوا، تمشي لبرشيد ولا تمشي لبوسكوره ولا تمشي، تقدر دير شي حوايج ما تقدرش ديرهم في كازا، تقدر من تما كدير الفلوس، وداك الوقيته ولا درتي الفلوس جات معاك تجي لكازا، انت ما دير لا فلوس لا والو، وكازا والصداع والحظية والاجرام والتلوث واش بيكم في شي كازا. بغيت نهضر على ديك الفاجعه ديال الصويره، هادوك العيالات اللي مشاو. انا المهم على حسب داكشي اللي شفت في الانترنت، هادوك الناس اللي مشاو راه ماشي كلهم فقراء، راه ماشي كلشي فقير، راه كاين دي جون فيهم داك الفيس ديال دابا المغاربه، كاين اللي دار الفلوس تيبقى في داكشي ديال الفقراء، باغي دقيق فابور، باغي هادي فابور، وكيتزاحم مع الناس هذا في نظري واحد سوء التنظيم ديال زعما بمعنى الكلمه. وهذاك الدقيق بعدا الدقيق ما بقاش تيتعطى الدقيق، ولا سولتي شي اختصاصي في التغذيه ولا ان بيولوجيست ولا شي حاجه يقول لك الدقيق راه كيدير الكونسير، كيدير يعني بحال كتعطي البنادم السم. الزيت حتى هو الزيت سي ان اليمون اش انت تدير الزيت، اش كدير شويه ديال الزيت في داك الطاجين، ولا كنتي غتستخدم الزيت للشفاج وداك الشيء، راه الزيت حتى هو راه سم، السكر حتى هو راه سم. راه نقد كاع ولا بغيتو نعطيكم دي ليان دي فيديو كيهضروا على السكر، اتاي سي كوا، اتاي سي ان اكسيتون، اتاي باش تبقى فايق. ولا بغيتي هذاك كنوجه واحد الرساله لداك المحسن، ولا بغيتي تعطي شي حاجه للبشر عطيهم شي حاجه دو كاليتي. شتي كان عطيتيهم البطاطا، باش شتي بطاطا تعطيهم واحد 10 كيلو د البطاطا ولا شي حاجه احسن من ديك الزبل اللي عطيتيهم. عطيهم بطاطا، عطيهم جو سي با بطاطا، انا كتبان لي مزيانه بطاطا، عطيهم تفاح، عطيهم شي حاجه، ماشي تعطيهم تخربيق، تعطيهم فرينه تمرضهم في مصارنهم ودير لهم الكونسير ودير لهم السمنه ودير لهم. واش هذا هو الخير؟ واش هذا الخير هو تعطي بنادم السم؟
الخير هو انك ما تنظمش داكشي مزيان وبنادم يبدا يموت. ودابا هذيك سميتها، هذيك الفاجعه اللي وقعت في الصويره راه وقعت شحال من عام، وديما نفس المشكل، وكيقول لك انا راه درت الخير على الناس اللي ما منظمينش. سي نورمال الناس ما غيكونوش منظمين. سي نورمال، راه الناس راه الناس راه بحال الحيوانات، راه الناس راه ما كراش ياخذ حقه، خد حق واحد اخر، انتوما اللي خصكم تنظموا. يعني هذا دور الجمعيه ودور تحت الدوله، وما كاينش واحد التنسيق. واش باغي نقول عاوتاني؟ المهم هذيك فاجعه ديال الصوره، بلاص الناس ما تعطيو، بقاو كل مره تعطيهم اعانات ودلوهم وتقتلوهم، وهذا دخلوا لهم الموضوع، دخلوا لهم الموضوع. بحال دابا شي واحد بغا يدير شي فلاحه عاونوه، شي واحد بغا يدير شي حاجه عاونوه، يولي بنادم هو يولي من فقير لغني. عاونو ما فيها باش تعاونو. بحال دابا جو سي با عندو شي واحد شي ارض خصو اللي يحفر ليه شي بير، حفروا ليه البير. راه هذا هو الغول ديال الدوله. الغول ديال الدوله هي انها تعاون الناس ماشي تشفرهم، فهمتي؟ حفروا ليهم شي بير، ديروا لهم لي سوبر مارشي، ديروا كريي واحد التنميه. ديك الوقيته غادي يفون او هما غادي يوليو لاباس عليهم، ويبداو يخدموا معاهم الناس. ماشي يعاون شي، ماشي نتوما ديك الصداقه ديال والو. ديك الصداقه دابا انت بحال قلتي بنادم كتعطيه شي بركه كيبوس لك يداك وكدلو. دابا انت كتعطيه فلوس وكدلو، هذيك راه ماشي صداقه. وما لاحظتوش واحد القضيه، ان المهم دابا الناس تيديروا كونفيونس في الحياه. راه ماشي اي واحد تيدير الحياه راه مزيان. صافي كتشوفوا اللحيه راه السيد مزيان، تديوها في المظاهر بزاف. قولوا لي اش ربحتوا من هاد الحياه؟ هانتوما شوفوا البلاد راه كانت كاع يمكن ايامات استقلاليين كانت احسن من دابا. زادوا ليكم في المواد الغذائيه، زادوا ليكم في هادي، زاد كيقول لكم غنديروا ما داروا والو. كاع ولا داروا شي حاجه تيديروا شي حاجه عيانه بزاف، شي حاجه. انا كنتمنى اي واحد عنده شي مشكل يبدا يحط في اليوتيوب. ميمكنش نبقاو ديما ساكتين. المهم عندك شي مشكل بحال دابا شتي بنادم تيكذب عليك ولا شي حاجه، جباه اليوتيوب. بغينا نربيو بنادم باليوتيوب. زعما راه سي فغي كو واحد الوقيته غادي نلقاو مشاكل بزاف، ولكن واكلينها. بغيت نهضر على ديك السيده اللي 6 سنين وهي في طواليت. المهم من هذا المنبر كنشكر مول الشكاره، لانه كغاسا مول الشكاره السيده كرات واحد العام في واحد الدار. انا كنت كنتمنى حيت دابا غادي تفوت هذاك، غيفوت هذاك العام ديال الكرا، غادي عاوتاني ترجع شي طواليت ولا ترجع شي قادوس ولا شي حاجه هي ولادها. انا كنتمنى كانت دارت اون كاس دو سوليداريتي بحال دابا كل مره يداروا دي كاس دو سوليداريتي، وكل مره نجمعوا فلوس. بحال دابا واحد يعطيها 20 درهم، واحد 20 درهم تيتجمع واحد 10000، 20 واحد راه 20 درهم في 20 هذا راه 40 مليون. 40 مليون كل واحد جو سي با، كل واحد كل مره سكنوه في شي قنت ولا ماشي ما فيها والو. حنا حتى دابا الناس داكشي في الميزان مقبول، داكشي الحسنات. كل مره واحد سكنوها في 14 مليون. بحال دابا 14 مليون راه تسكن بها 3 ولا 4، سكنوا في 14 مليون. شي ما يبقاش بنادم اللي يحفظ السناقي ولا في طواليت. هادشي راه كيسيء لصورة المغرب. كان واحد الوقيته قال لك السي بن كيران اللي ولا من اغنى